لصرت ما انت بمهتني في حياتك، ودايم وصدرك يشتكي ضيقة البال. راجع حساباتك وراقب صلاتك، أكيد تلقى فيه تفريط وهمان. زاحم ذنوبك في جيوش إحسناتك، تكسب رضا ربك وضيقتك تنزال. وله بشرط الطول كل منياتك، ما دمت في صحة ومستور الأحوال. لا تندم بعمرك على شيء فاتك، دامك عن الدنيا مفارق ورحال. ومع والدينك لا يطول سكاتك، لو كنت من تبخابر شيء ينقال حدثهم ولا تفتح محادثاتك. ونسولف ولا تشغلك بعض الأشغال، لاحق على تويترك وسناب شاتك. احذر تقارن والدينك بجوال، عبر لهم قبل تهل عبراتك. من الفراق اللي ما حد فيها يحتال، صر عز لأخوانك وعزوة خواتك. في هالزمان اللي كثروا فيها الأنذال، أختك اليوم انطاب صيتك وذاتك، تشعر بمان ولو هي ببيت رجال.